وجعلنا له نورا يمشي به في الظلمات ومن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون وصلى الله على سيدنا إخواني الكرام نرجو منكم أن تسمعوا مني شيئا أقدم إليكم من كتاب الله تعالى. أنتم أعلموا بهذا أن قبل النبي صلى الله عليه وسلم وكتابه المنزل كيف كان حالة الدنيا؟ كانوا في الدنيا كلهم قد نسوا الله تعالى سبحانه وقد وتروا حقوق الإنسانية، فلم يكن بلدة فيها اسم الله تعالى بل كانوا يتشبثون بالخرافات وظلموا الناس، فكانوا في الهند يستغيثون بغير الله تعالى، وكذلك كانوا في الروم والسورية ومصر يستغيثون بغيره تعالى، قد نسوا الله جدا. وكانت العرب كذلك، كان ذلك حالتهم في حقيقة العقيدة، وأما كان حالهم فكانوا في شدة وكانوا في بعد من الله سبحانه، وكانوا في ظلم قد عبدوا الحرائر، وكانوا في نهاية من الظلم كما كان الآن المسلمون، بل قليل منهم فيما كانوا قبل ذلك. فهل تعلمون فيما زالت تلك العقائد وتلك الزلائم؟ إنما زالت تلك العقائد والزلائم والشدة والمصائب بنزول القرآن وبفهم القرآن. أنزل الله سبحانه وتعالى لترك هذه المصائب ولترك الظلم فيما بين الناس وإثبات حقوق الناس والعدل والإنصاف بكتابه الكريم. وقسم هذا الكتاب على قسمين: قسم مكي فيها حقوق الله سبحانه وتعالى، وذلك في نحو من 76 سورة، وقسم مدني وفيها حقوق الناس وإصلاح المعاشرة. وأورد لكل من هذه الأمور سورة، فيذكر الله سبحانه في سورة مسألة ويوجد عليها الأدلة ويفهمها العباد بطريق أحسن لا بتطبيق لبابرته. يبين الله ذلك في كتابه، فليس من شدة ولا من مصيبة إلا ولها جواب ومدافعة بالكتاب. فالآن نحن نتعذر ونحن نستغرب ونحن في شدة وخلاف وشقاق، فذلك لتركنا كتاب الله تعالى. ولو كلنا الآن نتشبث بكتابه ونجري هذا الكتاب في الدروس والمدارس، فنحن نتيقن بفضل الله تعالى أن يزيل هذا المسائل ويصير المسلمين كيد واحد وكبنيان واحد، وليس لهم علاج ولا معالجة بالوحدة والخلاص من المصائب إلا كتاب الله تعالى. ففي كتاب الله تعالى كل من هذه المصائب. لو يريد الإنسان أي شيء يحتاجه من أشد ما يحتاج الناس إليه ما هو، فبعضهم يقول الطعام والماء، لأنه لو ليس لنا طعام ولا ماء فنحن نميت. لكن كتاب الله تعالى
يبين ما تحتاجون إليه وهو الكتاب وبعثة النبي صلى الله عليه وسلم. وأوصل لذلك سورة مستقلة وهي سورة لم يكن، فذكر فيها أن المرض الشديد يهلك بها الإنسان أبدا، هي مرض الشرك والكفر. لو كان يهلك به مرضا آخر من الجوع يهلك في هذه الدنيا ويصير هذه الدنيا تماما. لكن إن لم يكن له كتاب وسنة ولا عمل به فيصير هلاكا في الآخرة ويصير أبدا جهنميا في غضب الله تعالى. ويذكر سبحانه وتعالى في غير ما آيتين لأن الجهنميين إذا دخلوا في جهنم في النار فيسألهم الخزنة ألم تكن عندكم جواب عمل تنتجون بهذا العمل من النار؟ فقالوا ليس لنا ما نحتاج إليه وهي القرآن. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فذكر الله سبحانه وتعالى أن عدم علم القرآن سبب لهلاك الأبد ليس شيئا سواه، هي السبب الأول النجاة للدنيا وللآخرة. وكذلك ذكر الله سبحانه وتعالى أن المرض الشديد الذي يدخل به الإنسان النار ويدخل في غضب الله تعالى هي ترك القرآن. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين، لم يكونوا منفكين من الشرك والكفر حتى تأتيهم البينة، إلى أن يأتيهم البينة. فجاءكم البينة وهو رسول من الله وعنده كتاب الله، فجاء البينة وزاد دواء لترك هذا المرض. فلم لا تستعملونه ولم تعلمونه إن تركتم هذا الشيء وهي كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وتصيرون في الموت الأبدي وفي العذاب الأخروي لا نجاة له. فأشد ما تحتاجون الناس إليه وأشد ما هو من حاجتنا القرآن والسنة. فنحن تركنا القرآن حتى تركنا في برنامج المدارس في الهند والباكستان وغيرها من البلاد. وكما كان حفظه لم نقرأه ولم نفهمه. فإن في كل سورة مقصد خاص صيغت له السورة وأورد عليه الأدلة وأورد عليه التخاريف والبشارات والأمثال. فإن الدلالة ليست بمقصودة دراسها وكذلك التخاريف والبشارات ليست بمقصودة دراسها بل إنما هي متفرعة على المقصد. وما هو من المقصد في هذه السورة؟ فنحن نقول أن الصورة 27 فيها إصلاح العباد وفيها إصلاح المعاشرة. كانت المعاشرة قبل النبي صلى الله عليه وسلم في نهاية ظلمة وضلالة وشدة، فنزل الله سبحانه بهذا الكتاب أورد لهذه المسألة سورة النساء. فإن المظلومين في الدنيا كانوا كثيرين لكن كان أكبرهم النساء. فسرد هذه السورة لحقوقهم وقسم السورة بثلاثة أقسام. فذكر في القسم الأول حقوق الناس وقدم من الحقوق حقوق النساء لأنهم كانت مظلومين وآتوا النساء صدقاتهن. ثم ذكر من حقوق اليتامى لأنهم أحق بذلك. ثم ذكر من حقوق الوالدين حرمت عليكم أمهاتكم. ثم ذكر من حقوق الناس فيما بينهم وكذلك ذكر الحقوق فيما بين الزوج والزوجين حتى ختم الآيات 60.
ثم شرع الله سبحانه بحقوق الراعي والرعية وذكر من حقوق الملك 8 ما حق الراعي حقه أن تطيعوا وما حقكم أن تؤدوا الأمانات إلى حقوق الناس وما حق الناس أن تقيموا للجهاد فقاتل في سبيل الله لكن نبههم بأن في الجهاد تدبروا حتى لا يقتل منكم مسلم وما كان لمؤمن يقتل مسلما وإذا فتحتم البلاد فاحكم بينهم بما أراك الله وذكر من حقوق الناس 8 ثم شرع القسم الثالث من السورة وذكر من فرق الناس أن الناس على فرق 3 منهم الكافرون وقداهم هم اليهود والنصارى فذكر من أوصافهم وقبائلهم ومنهم المنافقون وهم في الدرج الأسفل من النار لأنهم يخالفون بين العقيدة واللسان ولا يحب الله الجهر بالسوء لا يحب الله كلمة الشرك السوء كلمة الشرك إلا من تكره وقلبه مطمئن ثم ذكر من حقوق اليهود ثم ذكر من حقوق المسلمين ورد الأشراك 4 أن العالم بكل شيء هو الله سبحانه وأن المتصرف في الأمور كلها هو الله سبحانه ليس عيسى إنما هو كان عبد ولد من مريم وكان بشرا وأنتم ظلمتم أيها النصارى إذ جعلتم الآلهة 3 وقالوا ثالث 3 فرد الأشراك 4 أن العبادة لله وحده سبحانه ورد شرك في العلم والشرك في التصرف والشرك في الدعاء والشرك في العبادة فأسرد السورة بهذه الطريقة أن في السورة الأول في القسم الأول حقوق الناس وذكر من حقوقهم 16 ثم ذكر من حقوق الراعي والرعية وذكر من حقوقهم 8 وكذلك يسرد كل سورة في مسألة ويفهم العباد ليس كتاب في الدنيا مثل القرآن حيث يصلح العقائد ويصلح المعاشرة ليس في الدنيا نذير لهذا الكتاب وبهذا أصلح الله العباد وأزال بها الفساد وأزال بها الظلم حتى صار الناس في الأمن والعلم والمسرة كذلك الآن لو يكون المسلمون يتشبثون بهذا الكتاب ويفهمونه بهذه الطريقة ونحن نرجو من الله سبحانه أن يعيد لنا تلك الحادثة كما كانت على الصحابة فسيقضوا على أنفسهم كما قال مغيرة بن شعبة رضي الله تعالى عنه حين قدام الكفار كنا في جهد وبلاء وكنا نعبد الحجر والشجر وكنا نلبس الوبل والشعر حتى من الله علينا ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم فأفهمنا وأزال عنا العقائد الشركية وأزال عنا الظلم وكما قال عدي بن حاتم للرسول صلى الله عليه وسلم شكونا إلى النبي صلى الله عليه وسلم من الشدة والقهر ومن الجور والفساد فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم يا عدي سوف تنظر إلى بيتك تخرج منه الدنيا وسوف تنظر أن المرأة العفيفة الشابة يخرج من الحيرة حتى تسوقي ببيت الله ولا تخافي الله فيقول عدي رأيت كل ذلك بعد النبي صلى الله عليه وسلم وقد فعلته أن المرأة تطوف وحدها
فكيف جعلت فإن في جبالها دعار فقال لي النبي صلى الله عليه وسلم يا عجيب يكون الدعار حفاظا وقد رأيتهم قد صاروا حفاظا وتركوا الجور والفساد فليس هذا بشرطة وليس هذا بعسكر بل تبدل بصار المؤمنين ومبشرين بالجنة بهذا الكتاب حيث قسموا هذا القرآن ودرسوا في بيوتهم ولأبنائهم ولكننا تركنا هذا الكتاب. الألفاظ نبوية هائلة وقد كان قبل 50 سنة يعدون ترجمة القرآن وفهمها كفرا لأن علماءهم أفتوا أن من كل من يفهم القرآن فيترجم فيصير كافرا لأنه لا يعلم كيف قرأت أنعمت قرأت يا أنعمت فلو يقرأ أنعمت فيصير كافرا فلهذا يلزم على الناس أن يقرأوا القرآن. فقلت لهم أما تفهمون حديث البخاري حيث يذكر النبي صلى الله عليه وسلم كان مسافرا فنفرت منه الدابة فسعى بعدها حتى نفرت حتى نام تحت الذلة على عقيدة أني يموت سوف أموت فحين نام جاءت الدابة فتيقظ وأخذ الدابة فأخذ الماء فشرب والطعام قد أكل ثم قام حتى يحمد الله تعالى ويقول في حمده اللهم إني أنت عبدي وأنا إلهك ويفرح الله من ذلك لأن نيته أني عبدك وأنت إلهي لكن غلط من شدة الفرح فالله سبحانه يمده فكذلك لو كان العاني يفرح أنعمت مكانا أنت وصار كافرا أنتم ترسلونه وكانت هذا البلوان وقال 3 أيام كنت في بلدة لاهور عاصمة باكستان رجبت الناس إلى هذا الكتاب فكان عالما هنا كبيرا صدرا للمدرسة فاستبعدوا أن الناس يتنفرون من القرآن فقلت لهم نعم هذا العالم قبل 40 سنة كان يقرأ عندي الكتب فقلت لهم تنظر 8 ساعة 8 دقيقة إني أقرأ عليك الكتاب فقال لا إنما كنت جاهلا بهذا الكتاب وهذا كانت حالة العلماء قبل 40 سنة وإن أول ما شرعت في درس القرآن فكل الناس يتنفرون منه حتى كنت نذهب عندهم وندرسهم وقد ذهبت سنة كاملة إلى مردان وكنت لهم على رجل يحمل إلى قومي يحملني إلى قومي ليبلغ كلام ربي وما كانوا يسمعون ولا يأخذون والآن تصير ألوفا قد سيانا الرسالة وأدرجنا فيها من كورتين دروسنا من كورة مردان وكورة البشاو فعددنا فصارت دروسنا قريبا من 1000 يدرسون فيها النساء ويدرسون فيها العوام والعلماء وفي الباكستان لنا كثير وذلك بفضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون فأقول العلاج والمدافعة لهذه المصائب ولهذه الاختلافات القرآن بحيث يدرسه من يفهم ويفهم دعوة السورة لماذا صفت هذا السورة
أي مسلك في هذه السورة. فذكر الله سبحانه الصور المتعددة. أكبر مرض كانت في الدنيا الشرك، فسلط الله سبحانه لهذا صورا مختصرة، وأورد في سورة اسم الشرك، فإن مبدأ الشرك كما تسمعون مبدأ الشرك في العلم، لأن العابد يعتقد أن إلهه يعلم به. أول ما يعتقد في حق إلهه الاعتقاد بأنه له العلم الكلي، كما يقول البريلي في باكستان والهند، ويجيئون في البلاد ويقولون للناس نحن العلماء، وعقيدتهم أن النبي صلى الله عليه وسلم يعلم بكل ما كانوا يمسكون، ويتشبثون في ذلك بأحاديث مختلفة، ويوردون للناس قدامهم بأن في الحديث يأتي أن النبي صلى الله عليه وسلم يسمع كل شيء، ويوردون في ذلك حديثا واحدا وراويا متفردا وراويا مجروحا ليس له علم، ويقولون أن في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم يقولون رأيت ربي وسألني فيما يقسم له الأعلى، فقلت لا أعلم، فوضع يده بين ثدي حتى وجدت بردها بين ثدي فعلمت ما كانوا. وكذلك يوردون التفاصيل الشيعة، كما قال الحسيني المتوفى سنة 911 يقول في تفسيره: وعلمك ما لم تكن تعلم، علمك كل شيء. وكذلك يقول في تفسير روح البيان. وهذا كلها من مخططات الشيعة، ليس لهم دليل في ذلك إلا الخرافات. وقد كتبت في كتابي أن بدعة المبتدئين والمشركين مزجاة كسيدة لا قيمة لها في الصوت في ذوق الليل. وقد كتبت في ذلك قبيل الدرس قبل نحو 40 سنة البصائر للمتوسلين بالمخارج، وأردت فيها أدلتهم وذكرت حقيقتها أن ليس لهم دليل. وكذلك يتشبثون بالتحاريف وبالتعويلات البعيدة، هذا مزجتهم مزجات كسدة لا قيمة لها في سوق العلم، وذلك من ترك علماء الكتاب والسنة الصحيحة. فالآن لو نأخذ بالقرآن وبالسنة الصحيحة فيفضل الله علينا كما فضل على سلفنا سابقة الصحابة رضوان الله تعالى عليهم. فذكرت في سورة الكهف أن العلم بالغيب لله وحده، وذكر على ذلك الوجوه الأربعة. وفي سورة إثبات نفي الغيب بالوجوه الأربعة. الأولى أن أصحاب الكهف كانوا أولياء أئمة، ولما ناموا ثم يركضوا فقالوا لبثنا يوما وبعض يوم. ويقول الله سبحانه ما كانوا يعلمون بأنفسهم ولبثوا في كهفهم 300 سنين ولا. ثم يقول الله سبحانه النبي الكريم أنت تعلم لا تعلم ما في نفسي ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا. ثم يذكر من أحوال السابقين من الأنبياء المعظمين، فيذكر من واقعة موسى وخضر أن موسى ما كان يعلم حاله، وكذلك الخضر يقول ما فعلته عن أمري إنما يوحي إلي فنفعل. وكذلك كان ملك الدنيا لا يكادون يذكرون قولا. فهذه السورة له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي. اتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لهذه الكلمات الأربع لا نسخ فيها، لا مبدل لهذه الكلمات له غيب السماوات لا مبدل لهذه الكلمات أبصر به وأسمع.
لا مبدل لهذه الكلمات ما لكم من دونه من ولي لا مبدل لهذه الكلمات ولا يشرك في حكمها. وذكر من فساد الدنيا التي تفتن الإنسان بها ويترك الإيمان. ولكم من إله غيره. وهكذا قال صالح عليه السلام وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وهكذا وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وهكذا وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. فهذه السورة ذكر الله تعالى في هذه السورة المسائل الثلاثة وأورد الواقعات لإيذاء هذه المسائل الثلاثة بطريق اللف نشر الغير المرتب. وإذن كان شيخنا رحمه الله يقول الشرك على قسمين اعتقادي وفعلي. فالاعتقادي منقسمة إلى الأقسام الأربعة. الأول الشرك في العلم، والثاني الشرك في التصرف، والثالث الشرك في الدعاء، والرابع الشرك في العبادة. وكل من الأول مبدأ للثاني وكل من الثاني متفرع على الأول. يعني ما من مشرك يعبد غير الله تعالى بل ويهتف بأسمائه ويقول يا فلان أغثني يا فلان أغثني. وكلما يدعو غير الله تعالى فهو يعتقد انه متصرف في اموره. وكلما يعتقد انه متصرف فيعتقد اولا انه عالم بكل ما كان وما يكون. واورد الله تعالى لرد كل قسم من هذه الاقسام السور في القرآن الكريم. مثلا الشرك في العلم فعليه سورة الكهف، حيث دعوة سورة الكهف نفي الشرك في العلم. وذكر الله تعالى أورد الله تعالى فيه الواقعات الأربع لإيذاء هذه المسائل لإيذاء هذه المسألة. حيث اولا واقعة اصحاب الكهف انهم كانوا اولياء من المؤمنين ولما ناموا واستيقظوا فقالوا فيما بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما او بعض يوم. وقال الله تعالى ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 فما علموا بحالهم والحال انهم ناموا وما كانوا امواتا. والثاني قال الله تعالى لرسول الله صلى الله عليه وسلم ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. والثالث واقعة موسى عليه الصلاة والسلام والحذر، أن موسى عليه السلام ما علم بحال الحذر وقال الحذر وما فعلته عن أمري. والرابع أن ذي القرنين كان ملكا من ملوك الدنيا وما علم بحال القوم وبلسان القوم
وقال الله تعالى ولا يكادون يفقهون قولا. فحاصل السورة لا يعلم بالغيب غير الله تعالى ولو كان وليا كما كان أصحاب الكهف، ولو كان نبيا سواء كان النبي صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أو كان موسى. وإذن ولو كان ملكا من ملوك الدنيا سواء كان ذو القرنين أو غيره. فحاصل السورة له غيب السماوات والأرض، يعني الله عالم بكل شيء وغيره لا يعلم بكل شيء. العالم بكل شيء هو الله تعالى. وإذن كما يقول المؤذن في الآذان الله أكبر الله أكبر، الله أكبر الله أكبر. لأي وجه يقول 4 مرات الله أكبر الله أكبر؟ لأن الشرك منقسمة إلى الأقسام 4. فأولا يقول المؤذن الله أكبر يعني باعتبار العلم. ثانيا يقول الله أكبر يعني باعتبار التصرف. ثالثا يقول الله أكبر يعني باعتبار الدعاء. ورابعا يقول الله أكبر يعني باعتبار العبادات. فلما رد الأشراك 4 فبعد ذلك يقول أشهد أن لا إله إلا الله، يعني رد المنكر أولا وبعد ذلك إثبات التوحيد. ولما صلح العقيدة رد الأشراك 4 وبين التوحيد، وبعد ذلك يقول حي على الصلاح حي على الصلاح، يعني إذا صلح العقيدة فبعد ذلك العمل يفيد. بعد إصلاح العقيدة العمل يفيد. وقال الله تعالى في مواضع عديدة في كتابه الكريم، قال الله تعالى ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن جملة حالية شرط لتقبل الأعمال. فقال الله تعالى ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإن كان مشركا. فقال الله تعالى وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. وقال الله تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. وقال الله تعالى إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك